السيدات والسادة، نحييكم ونقدم لحضراتكم نشرة اخبار الظهيرة من التلفزيون المصري. اكد الرئيس عبد الفتاح السيسي ان التحديات التي يمر بها وطننا العربي باتت تشكل تهديدا وجوديا مباشرا لكيانات بعض الدول، وهو الامر الذي يتطلب ضرورة تطوير وتفعيل النظام الاقليمي العربي كاطار منظم لكل اوجه العلاقات التكاملية والاتفاقات العربية على الاصعدة كافة. وخلال المؤتمر السنوي لمؤسسة الفكر العربي، شدد الرئيس على ضرورة إنشاء القوة العربية المشتركة كأداة مهمة من أدوات الدفاع عن قضايا الأمة، مشيرا إلى أن مصر والمملكة العربية السعودية الشقيقة تتخذان خطوات جادة في هذا الصدد. لقد أدى صعود الجماعات الراديكالية والمتطرفة التي تمارس الإرهاب وانتشارها في بعض الدول العربية إلى إزكاء ثقافة العنف الديني والمذهبي ونشر الفكر التكفيري، بما يهدد الوحدة الوطنية ويفرض قيودا على حرية الرأي والتعبير والإبداع بكافة أشكالها، الأمر الذي ينعكس سلبا على أوضاع الثقافة والمثقفين العرب، ويمثل بيئة مواتية لظهور مشاريع سياسية ودينية ومذهبية وقومية تسعى إلى تغيير واقع غرف الدولة الوطنية، وذلك من خلال صراعات مفتعلة بين الفكرة العربية الجامعة وبين مدعي الفكر الإسلامي. يبدأ الرئيس عبد الفتاح السيسي غدا زيارة رسمية لليونان تستمر 3 أيام، وتأتي الزيارة في إطار حرص مصر واليونان على دفع وتطوير علاقات التعاون الوثيقة بين البلدين. ومن المقرر أن يستعرض الرئيس مع نظيره اليوناني ورئيس وزرائه اليونان مختلف مجالات التعاون الثنائي وسبل تعزيز التنسيق المشترك إزاء القضايا الإقليمية والدولية. كما سيتم خلال الزيارة عقد قمة ثلاثية بين مصر واليونان وقبرص في إطار الاجتماعات الدورية للدول الثلاث. أكدت الهيئة المصرية العامة للبترول والشركة القابضة للغازات الطبيعية أنه بعد التشاور مع المستشار القانوني الدولي أن لها الحق المطلق في اتخاذ الإجراءات القانونية كافة لبطلان حكم غرفة التجارة الدولية بجنيف. قال السفير حسام القويش المتحدث الرسمي باسم مجلس الوزراء إن حكم التحكيم الصادر من مركز التحكيم الدولي بجنيف خاص بالتحكيم التجاري بين الهيئة المصرية العامة للبترول والشركة المصرية القابضة للغازات الطبيعية من طرف، وشركة كهرباء إسرائيل وشركة شرق البحر المتوسط للغاز من طرف آخر. وأوضح أن الحكومة المصرية ليست طرفا في النزاع، وأن إجراءات الطعن على الحكم ستقوم بها الشركتان ومكتب المحاماة الدولي. وكانت غرفة التجارة الدولية بجنيف قد أصدرت حكما بتغريم الهيئة العامة للبترول والشركة القابضة للغازات الطبيعية إيجاس مبلغ $1,700,000,000 لصالح شركة كهرباء إسرائيل على خلفية وقف تصدير الغاز في عام 2012. وأصدرت حكما آخر بتعويض شركة شرق المتوسط بمبلغ $288 مليون. أهلا بكم من جديد. يواصل الناخبون لليوم الثاني والأخير الإدلاء بأصواتهم حتى 9 مساء في الدوائر المؤجلة من المرحلة الأولى لانتخابات مجلس النواب، وتشمل الدوائر المؤجلة مركز مدينة دمنهور بالبحيرة، والرمل أول بالإسكندرية، ومركز وبندر بني سويف، والوسطى ببني سويف، وذلك تنفيذا لأحكام قضائية صدرت بإعادة الانتخاب فيها. ولمزيد من المتابعة معنا من الإسكندرية مراسلنا ناصر حسن. ناصر، صف لنا المشهد لديك في دائرة الرمل أول حيث يجري التصويت بها الآن. نعم جورج، يمكن بدأت لجان الانتخابات في الإسكندرية في دائرة الرمل، وهي تضم رمل أول وثاني إجراء العملية الانتخابية في هذه الدائرة التي صدر بها حكم القضاء الإداري بالتأجيل خلال 60 يوما، وبالفعل بدأ اليوم الثاني توافد الناخبون في هذه الدائرة. ربما كان الإقبال ضعيفا بعض الشيء في أول اليوم، ربما يزداد في نهاية اليوم وغلق الصناديق في 9 مساء. هناك في دائرة الرمل أحدثك وحيث بيتنافس 68 مرشح على 4 مقاعد بالكتلة التصويتية في هذه الدائرة رمل أول وثاني 647,243 ناخب،
في 305 لجنة فرعية بتضم 84 مقر انتخابي. هناك في الاسكندرية في هذه الدائرة ربما هي المناطق التي تزداد بها الكتلة السكانية في هذا المكان. كان هناك تأمين شامل من القوات المسلحة متمثلا في قيادة المنطقة الشمالية العسكرية والقوات البحرية وأيضا مديرية أمن الإسكندرية. لم تسجل اللجنة العليا للانتخابات في هذه الدائرة أي خروقات للعملية الانتخابية حتى الآن منذ الأمس واليوم. هناك وضحت الصورة. ناصر حسن مفادنا من الإسكندرية، شكرا جزيلا لك. وللاطلاع على سير العملية الانتخابية في بني سويف ينضم إلينا مراسلنا محمد خلف. محمد، كيف تجري العملية الانتخابية ببني سويف، وهل اختلف اليوم عن أمس فيما يتعلق بنسبة الإقبال؟ نعم جورج، يتواصل إقبال الناخبين على الإدلاء بأصواتهم في الانتخابات البرلمانية ببني سويف لليوم الثاني، حيث توجه 620,995 ناخب وناخبة للإدلاء بأصواتهم أمام 330 لجنة انتخابية بواقع 205 دوائر لجنة بدائرة بندر ومركز بني سويف و125 لجنة بدائرة بندر ومركز الوسطى لاختيار 5 نواب في الدائرتين التي قضت محكمة القضاء الإداري بإلغاء الانتخابات البرلمانية بهما وإعادة إجرائها اليوم أمس واليوم. يخوض انتخابات بدائرة بني سويف 35 مرشحا يتنافسون على 3 مقاعد، بينما يتنافس 21 مرشحا بدائرة الوسطى على مقعدين. تسير الانتخابات في جو من الهدوء تحت تأمين قوات الجيش والشرطة. نسبة الإقبال بالأمس بلغت 8% تقريبا، وفي انتظار أيضا يعني اليوم لحساب معدل أو نسبة الناخبين، لكن يظل ضعف الإقبال هو السمة العامة لهذه الانتخابات. اليوم تأخر فتح 3 لجان، 2 بقرية حاجر بني سليمان التابعة لمركز بني سويف، وواحدة بقرية رهناس الخضراء أيضا التابعة لمركز بني سويف. شكرا محمد خلف مراسلنا من بني سويف، كنت معنا عبر الهاتف. وفي الخارج ترفع سفارات مصر وقنصلياتها نتيجة فرز الأصوات لديها إلى اللجنة العليا للانتخابات، وذلك بعد إغلاق صناديق الاقتراع في جميع المقار بالخارج في انتخابات الدوائر الأربع المؤجلة من المرحلة الأولى، ويتنافس فيها 174 مرشحا على 13 مقعدا بالنظام الفردي من إجمالي 222 مقعدا، وتجرى جولة الإعادة يومي 14 و15 من ديسمبر الجاري. أعلن المتحدث العسكري للقوات المسلحة العميد محمد سمير نتائج جهود قوات حرس الحدود خلال شهر نوفمبر الماضي على مختلف الحدود الاستراتيجية للدولة، وجاء أبرزها ضبط 478 قطعة سلاح مختلفة تنوعت ما بين RPG وبنادق خرطوش وطبنجات وبنادق ضغط هواء، و530 طلقة أعيرة مختلفة ودانات RPG وكمية كبيرة من المواد المتفجرة. كما تمكنت قوات حرس الحدود من ضبط 15 طن مواد مخدرة متنوعة، بالإضافة إلى نحو 3 ملايين قرص مخدر. كذلك نجحت قوات حرس الحدود خلال شهر نوفمبر من اكتشاف وتدمير 20 فتحة نفق على الشريط الحدودي برفح بين مصر وقطاع غزة. استشهد مجند وأصيب 4 آخرون من قوات الأمن جراء انفجار عبوة ناسفة بالعريش، وأفادت وزارة الداخلية بأن العبوة كانت مزروعة على أحد جانبي الطريق وانفجرت أثناء مرور قول أمني بالطريق الدائري بدائرة قسم ثالث العريش. قضت محكمة جنايات كفر الشيخ بالسجن 2 عامين مع الشغل على 120 متهما في إعادة محاكمة 132 متهما في قضية أحداث كفر الشيخ التي وقعت عقب فض اعتصامي رابعة والنهضة. كما قضت المحكمة بالحبس 1 سنة مع إيقاف التنفيذ على 5 متهمين آخرين. كما قررت محكمة النقد تأجيل نظر الطعن المقدم من محمد بديع وخيرة الشاطر ومحمد البلتاجي وآخرين في قضية أحداث مكتب الإرشاد إلى جلسة 4 يناير المقبل. ولمزيد من المتابعة معنا على الهاتف محمد علوي موفد التلفزيون المصري. محمد، بعد التحية، ما هي تفاصيل الأحكام الصادرة في قضية أحداث كفر الشيخ؟ نعم جورج رشاد، تحياتي إليك وتحية موصولة إلى مشاهدي التلفزيون المصري. بالفعل منذ دقائق قليلة محكمة جنايات كفر الشيخ بتقضي
المنعقدة بمعهد أمناء الشرطة بطولة قضت برئاسة المستشار عبد المنعم الشناوي بمعاقبة 120 متهما بالسجن عامين مع الشغل في اتهامهم بأحداث العنف التي وقعت بمحيط قسم شرطة كفر الشيخ عقب فض اعتصامي رابع العدوية والنهضة، فيما عاقبت 2 من المتهمين بالسجن المشدد 5 سنوات إلى جانب معاقبة 10 من المتهمين بالسجن لمدة عام مع إيقاف التنفيذ في محاكمة وإعادة محاكمة 132 متهما في القضية المعروفة إعلاميا بأحداث كفر الشيخ. أيضا في محكمة النقد أجلت المحكمة الطعن المقدم من مرشد جماعة الإخوان الإرهابية محمد بديع ونائب الجماعة خيرت الشاطر و13 متهما من سيادات الجماعة الإرهابية من بينهم رشاد البيومي ومحمد مهدي عاكف ومحمد سعد الكتاتني والبنتاجي والعريان على حكم محكمة الجنايات بمعاقبتهم بالسجن المؤبد في القضية المعروفة إعلاميا بأحداث مكتب الإرشاد إلى جلسة 4 يناير المقبل للاطلاع. كانت محكمة جنايات القاهرة برئاسة المستشار معتز خفاجي قضت بالإعدام ل4 من المتهمين والسجن المؤبد ل14 متهما. أخيرا في أكاديمية الشرطة تستمع محكمة جنايات الإسماعيلية برئاسة المستشار محمد السعيد إلى شهود الإثبات في محاكمة محمد بديع المرشد العام للجماعة الإرهابية و104 متهما في القضية المعروفة إعلاميا بأحداث الإسماعيلية. تعود وقائع القضية إلى 5 يوليو من العام قبل الماضي عندما وقعت اشتباكات بين أنصار المعزول وقوات الأمن أمام ديوان عام المحافظة لفض اعتصامهم الأحداث التي أسفرت عن مقتل 3 وإصابة العشرات. شكرا محمد علوي موفد التلفزيون المصري. نجدد التحية. قال وزير الخارجية التركي مولود جاوش أوغلو إن العملية الجوية ليست كافية للقضاء على عصابات داعش الإرهابية، ومن الضروري وجود قوة برية فعالة مع المعارضة المعتدلة، وأضاف أنه من واجب تركيا حماية الجنود الذين يقدمون التدريب في منطقة الموصل، وأن رئيس الوزراء العراقي حيدر العبادي طلب مرارا مساندة أكثر فاعلية من تركيا لمواجهة عصابات داعش الإرهابية. من ناحية أخرى أكد وزير الخارجية التركي أن أنقرة تختلف بشدة مع سياسة إيران في سوريا والعراق، مضيفا أن السياسات الإيرانية التي وصفها بالطائفية خطيرة على المنطقة لكن لا توجد أزمة بين البلدين. وقال تشاوش أوغلو إن تركيا لطالما دعمت إيران وتريد الحفاظ على علاقات طيبة معها، لكنه دعا طهران لأن تنأى بنفسها عن المزاعم والافتراءات. نفى التحالف الدولي بقيادة واشنطن قصف معسكر للجيش السوري في محافظة دير الزور، وأشار المتحدث باسم التحالف الكولونيل ستيف وارن إلى أنه تم الاطلاع على التقارير السورية إلا أن طائرات التحالف لم تنفذ أي ضربات في هذه المنطقة أمس، موضحا أن غارات التحالف استهدفت منطقة تبعد 55 كيلومترا عن الموقع المشار إليه. من جانبها نددت الخارجية السورية بقصف الائتلاف لأحد معسكرات الجيش في دير الزور واعتبرته عدوانا سافرا. كانت 4 طائرات تابعة للتحالف الدولي بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية قد استهدفت معسكر من الجيش السوري ب9 صواريخ، ما أسفر عن مقتل 3 جنود وإصابة 13 أمس. وأكد المرصد السوري لحقوق الإنسان أن هذه هي المرة الأولى التي يتكبد فيها الجيش السوري خسائر بشرية جراء قصف جوي من التحالف، مشيرا إلى أن غارات التحالف تستهدف عادة مقار الإرهابيين وصهاريج النفط التابعة له في دير الزور. اقتحمت مجموعة من المستوطنين صباح اليوم باحات المسجد الأقصى المبارك في حراسة قوات الاحتلال، يأتي ذلك وسط دعوات لتنظيم اقتحامات واسعة للمسجد المبارك تزامنا مع الاحتفالات اليهودية، حيث تم توجيه دعوات لتنظيم فعاليات تهويدية في مدينة القدس على مدار الأسبوع كإقامة مسيرة كبيرة تنطلق من القدس القديمة متجهة نحو باب المغاربة لاقتحام المسجد الأقصى. يأتي ذلك بالتزامن مع حملة اعتقالات نفذتها سلطات الاحتلال الإسرائيلي شمال ووسط مدينة القدس المحتلة.
أدانت مصر بشدة التفجير الإرهابي الذي شهدته مدينة عدن اليمنية أمس، والذي راح ضحيته محافظ المدينة اللواء جعفر سعد وعدد من مرافقيه. وفي بيان لها أعربت وزارة الخارجية عن خالص تعزيها للشعب والحكومة اليمنية في ضحايا العملية الإرهابية. وأكدت الخارجية أن مصر تقف مع اليمن الشقيق في هذا الظرف الذي تحول فيه يد الإرهاب الآثمة النيل من الشرعية اليمنية، مشيرة إلى دعم مصر لجهود التحالف العربي لتمكين الشرعية من بسط سيطرتها وفرض الأمن في ربوع اليمن. ومن أنبائنا الاقتصادية، حيث سجلت مؤشرات البورصة المصرية ارتفاعات جماعية خلال تعاملات ثاني جلسات الأسبوع، مدعومة بمشتريات الأفراد خاصة المصريين، ليصعد المؤشر الرئيس EGX 30 بنحو 3% ليقترب من مستوى 6860 نقطة. كما ارتفع مؤشر EGX 50 متساوي الأوزان بنحو 7%، وسجل المؤشران الثانويان EGX 70 للأسهم الصغيرة والمتوسطة وEGX 100 الأوسع نطاقا نسب ارتفاعات تراوحت بين 4% و6%. وعلى صعيد القطاعات، استحوذ قطاع الاتصالات على نحو 33% من إجمالي حجم التداولات. وقع وزير البترول والثروة المعدنية المهندس طارق الملا اتفاقيتين جديدتين للبحث عن البترول والغاز بمنطقتي خليج السويس والصحراء الغربية. وتتضمن الاتفاقية الأولى حفر 4 آبار استكشافية في منطقة حليف في الصحراء الغربية باستثمارات حدها الأدنى 9 مليارات دولار، إضافة إلى منحة توقيع بقيمة $1 مليون. وعقب التوقيع صرح وزير البترول بأن الوزارة وقعت 63 اتفاقية جديدة حتى الآن للبحث عن البترول والغاز مع الشركات العالمية باستثمارات حدها الأدنى 14 مليار و300 مليون دولار، مشيرا إلى أن مثل هذه الاتفاقات تعد ركيزة لزيادة معدلات الإنتاج وتعزيز احتياطات البلاد من الثروة البترولية. ختام نشرة الأخبار، أعود فألتقي بحضراتكم على رأس الساعة مع موجز إخباري جديد. شكرا لكم وإلى اللقاء.